بنسير كتير عن موضوع الفيلر وحقنه تحت العين. الحقيقة الفيلر ليه مميزات وله عيوب، فاحنا عايزين نوضح النهارده ايه مميزات الفيلر وايه عيوبه وايه النصائح اللي ممكن نقدمها لكم قبل ما تحقنوا الفيلر. الفيلر طبعا كمادة ميزته انه بيدي نتيجة سريعة، يعني انت بتحقن بتشوف النتيجة على طول، تاخد وقت قليل فالمريض بيقدر يرجع لحياته الطبيعية في نفس اليوم او تاني يوم بالكتير. في الاخر هو مش تدخل جراحي، هي مجرد شكة بسيطة، ما بيحصلش فتح في العين، مفيش غرز، مفيش حاجة. وزي ما قلنا ان هو كمان ممكن تقدر ترجع اللي حصل، يعني لو انت حقنت فيلر وما عجبكش ممكن تدوبه تاني وترجع لنفس الوضع اللي كنت فيه. بس في نفس الوقت هو ليه بعض العيوب، ان انت ممكن يحصل تورمات او ممكن التهابات في مكان الحقن، او اللي حقنك حد مش خبير قوي ممكن يحقن كميه مش مظبوطه فيحصل لك تكتلات وبعد شويه يحصل عندها تليفات صعب التخلص منها بعد كده. طبعا يعني في مشكله في الفيلر ان هو مؤقت، يعني احنا لما بنحقن الفيلر ممكن يشتغل لمده من 6 شهور لسنه، فممكن تحتاج تحقنه مره تانيه. طبعا في حاجات نادره بس ممكن تحصل، بالذات لو اللي حقنها حد مش خبير او متخصص، ان انت ممكن الفيلر يتحقن فيوصل لمنطقه خطره، بالذات لو جنب الانف او حاجه، فيوصل يوصل لغايه جوه العين، ممكن يعمل جلطه، ممكن بعد كده يوصل للمخ تبقى مشكله كبيره وممكن تفقد النظر فيها. عشان كده احنا بننصح الناس دايما قبل ما تحقن الفيلر اولا لازم تتاكد انت رايح تحقن عند مين، ولازم يكون دكتور يا اما تخصص جلديه او تخصص تجميل، ما تروحش عند اي حد وخلاص، وخصوصا يكون متخصص في حقن الجزء اللي تحت العين. بنقول برضو ان انت الافضل قبل ما تحقن فيلر تروح لدكتور العيون عشان يقول لك هل حالتك فيها تكتلات دهنيه، هل ارتخاء الجلد عندك قوي قوي، لان في الحالات اللي زي كده الفيلر مش بيجيب نتيجه وبيستحسن انت تعمل عمليه جراحيه. فدايما قبل ما تقرر تحقن الفيلر لازم تعدي على دكتور العيون الاول تاخد رايه هل يناسبني ولا لا.